السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأخ علي العبادي. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنكرييو ان بروفي يوتيليزاتور ايتينيرون، ومن بعد غادي نشوفوا حتى لو بروفي يوتيليزاتور اوبليغاتوار. غير قبل ما نبداو في التطبيق، يعني بغيت نعطيكم واحد المقدمة بالزربة، يعني تاخدوا واحد الفكرة بعدا على الفرق بين ان بروفي ايتينيرون بروفي دو تيب لوكال. عندنا ان يوتيليزاتور ملي كتكريو في ان دومين، يعني كيكون عنده واحد لو بروفي دو تيب لوكال، يعني في اي بوست فتح لا سيسيون ديالو كيلقى ان بروفي انديبوندون. يعني في المثال، يعني في بوست نيميرو 1 غادي كنلقاو عنده ان بروفي شكل، في بوست نيميرو 2 كنلقاو عنده ان اوتر بروفي، بوست نيميرو اكس كنلقاو عنده عشان ان اوتر بروفي انديبوندون. علاش كيوقع كتوقع القضيه؟ حقاش هاد لي بروفي كيتسجلوا لنا في لي بوست لوكو. هنا فين جات هاد ليتيليتي ديال، ولا نقولوا الميزه ديال البروفي ايتينيرون. هاد البروفي ايتينيرون كي مور ما كنكرييوه، يعني كيولي ليوتيليزاتور فين ما فتح لا سيسيون ديالو كيلقى لو ميم بروفي ديالو تابع، حقاش هاد لو بروفي كيتسجل سيد في لو بوست لوكال، كيولي كيتسجل في لو سيرفور. يعني نتمنى تكون هاد المقدمه واضحه، وحنا غادي نشوفوها يعني فاش نديرو البراتيك في هاد الفيديو هذا، تكون غادي تبان لكم اكثر وحسن. نبداو على بركه الله. اول حاجه كنجيو هنا اورديناتور، هذا في لو سيرفور ديالنا اللي هو ان كونترولور دو دومين. نجيو مثلا في ديسك لوكال او نوفو دوسي نسميوه بروفيل. هذا الدوسي هو فين باش يكون هو فين تيبقاو تسجلوه لي بروفيل يوتيليزاتور. اللي خصنا نديرو بارطاجيو، يجي من هنا بروبريتي بارطاج افونسي. نزيد لنا لو droit ديال موديفيكاسيون بالنسبه لي زيتيليزاتور ابليكي فعلا. دابا هو عندنا دوسي بارطاج. غنجيو غادي نكريو دابا ان يوتيليزاتور. يوتيليزاتور ممبر في الدومين، users. terminé. دابا هو اليوتيليزاتور عندنا في ممبر في الدومين. نجيو بروبريتي ديال اليوتيليزاتور، نلقاو هنايا البروفيل. لو شيمان ديال لو بروفيل مادام حنا قلنا غادي نديرو البروفيل، يعني غادي يكون في السيرفور. نجيو غادي نديرو لادريس اي بي ديال لو سيرفور 0 بروفيل، نسميوه هادي ابليكي
Et ben, je vais me connecter en tant que Ali. دابا هي تفتحات لا سيسيون ديال علي العبادي. هانتوما كتشوفوا هنايا يعني هاد اللي كتعطى اول مره كيتسمى لو بروفي باغ ديفو. غادي نشدو هاد لو بروفي هذا كامل غادي نموديفيه باش باش يبان لنا الفرق. نجيو مثلا هنا بروبريتي ديال لا بيرسوناليزاسيون ديال البيرو avec le poste de travail les documents favoriser لا كتهمنا واخا نديروها. تاني نجي مثلا ندير ويندوز اكس بي كليكي لا نحاول نبدلو حتى لا كولور ديال هادي باش يبان لنا الفرق. ندير نكريو مثلا ان دوسي هنايا نسميوه مي طرافو. دابا حنا درنا بيرسوناليزاسيون ديال لو بروفي. قبل ما غادي نفيرمي لا سيسيون نجي لا بوست دو طرافاي نوريكم ان هاد افونسي لو بروفيل دي زوتيليزاتور. ايوا عندكم علي تيب ايتينيرو يعني هو تشونج ما هو كل دخلنا في الاول قبل ما نديرو هاد العمليه غادي نلقاو هنا دو تيب لوكال. اوكي فيرميو لا سيسيون. قبل ما نفيرمي لا سيسيون تفكرت يجينا بوست دو طرافاي. شوفوا معايا لو نون ديال لا ماشين لو نون دو لورديناتور دا سميتو بي سي 1. يعني دابا غادي نفيرمي لا سيسيون غادي نتكونيكتا une autre machine اللي هي PC2 وغادي نلقاو لو ميم بروفيل. كما كتشوفوا معايا مور ما درت لوفيرتور ديال لا سيسيون ديال هاد ليوتيليزاتور ولكن هاد المره هادي دارت في اون اوتر ماشين اللي هي بي سي 2. هاد ليوتيليزاتور لقى لو ميم بروفيل ديالو يعني الا كان عندي دي طرافو دايرهم ولا شي حوايج مسوفغاردين في لو بروفيل كيلقاهم مازال كاينين. هذا هو لو بروفيل ايتينيرون. دابا غادي نشوفو لو بروفيل اوبليغاتوار. هاد لو بروفيل اوبليغاتوار يعني الفونكسيونمون ديالو بحال بروفيل ايتينيرون يعني حتى هو كيدير السوفغارد في لو سيرفور ماشي في لو بوست لوكال. غير الفرق الوحيد اللي كاين بيناتهم هو ان هاد لو بروفيل اوبليغاتوار ملي كيجي مثلا لوتيليزاتور وكيدير واحد موديفيكاسيون يعني في البروفيل ديالو
مثلا دار لونجسترومون ديال واحد لو دوكيمون في البيرو، و بيان المهم دار شي طاش في البروفيل ديالو. فاش كيفيرمي لا سيسيون ويعاود يدخل من جديد ما كيلقاش هذوك لي زونجسترومون. هذا هو الفرق الوحيد اللي كاين بيناتهم. اما بالنسبه للعمليه باش كنديرو ان بروفي اوبليغاتوار، هي ساهله بزاف. كنجيو هنايا اورديناتور، نقلبو على لومبلاسمون ديال لو بروفي. قبيله كنا درنا هنايا هو هذا ديال هاد ليوتيليزاتور. l'accès a été refusé, l'infringement de la propriété. Yeah. نعطيو هاد الجروب ديال زادمينستراتور كونترول توتال، اللي باش نتمكن انني ندخل الى سي برودوي لور لابليكاسيون دانفورماسيون سيكوريتي سي ريفيزي كونتينيي. كاين هنايا دي فيشي كاشي، اوبسيون دي دوسي، affichage. هنايا كنلقى afficher les fichiers et dossiers cachés، appliquer. كما قلنا دابا الشونجمون الوحيد اللي كنديرو باش ندوزو من بروفي اتينيرون بروفي اوبليغاتوار، كنجيو لهاد لو فيشي هذا، هاد بوان دات كنحولوها بوان مان اي الجو رونومي. ما هاديش بغاو يعطيونا، هادشي عطيونا في الاول هذا vous devez disposer d'une autorisation. هادشي اللي قلت لكم، يعني ما يعطيوناش autorisation. خصنا نجيو لو فيشي نديرو البروبريتي ديالو، اللي ما خليهوش كاشي. ردو الجروب ديال لي زادمينستراتور هما لي بروبريتير ديال لو فيشي باش نتمكنو نموديفيو فيه. ajouter نعطيو الكونترول توتال. appliquer. دابا ليكستونسيون ديالو تبدلات. غادي ندوز دابا السيسيون ديال ليوتيليزاتور، نحاول في المثال ندير دي موديفيكاسيون في هذا البروفيل هذا، ونشوف واش غادي نفيرمي لا سيسيون غادي يبقى لونجسترومون ولا لا. تيم مثلا ندير هنايا، واخا نخليه تيم اكسبوز ابارونس نديرو par défaut bleu.
في المثال نجي مي ترافو، يعني مثلا فيفري جونفي فيفري، مثلا واحد دوكيمون اكسل سميه ستاتيستيك. يعني نورمالمون دابا ملي نفيرمي لا سيسيون ونعاود ندخل لها من جديد، ما غاديش نلقى هاد ستاتيستيك وما خصنيش نلقى هاد الشونجمون اللي درت دابا هنايا. واخا حنا غادي نشوف نفيرميو لا سيسيون. كما كتشوفوا معايا مور ما درت لوفيرتور ديال لا سيسيون دو نوفو، يعني هادوك لي موديفيكاسيون اللي دار لوتيليزاتور قبل ما يسد لا سيسيون كلهم موقعش لهم سوفغارد. الا نجيو هنا مي ترافو ما غاديش نلقى هنايا داك لو دوكيمون اكسل اللي كنت درت، وبالنسبه لهنا كنت شونجيت لا كولور رجعات كيف كانت في الاول. هذه هي ليتيليتي ديال بروفيل اوبليغاتوار. نجيو لهنايا افونسي بارامتر، كما كتشوفوا معايا هنا لو تيب كان قبيله ايتينيرون دابا ولا اوبليغاتوار. كان هذا هو لوبجيكتيف ديال هذا الفيديو، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم وما تحرموناش من التشجيعات من الكومونتير ديالكم باش اننا نزيدو نعطيو اكثر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.